السلام عليكم حبايب، شلونكم عيوني؟ معنوياتكم؟ احنا جاي نعيش اخر ايام شهر رمضان. هاي مكلب عطل لابد يشوفوا وياكم يلا يدخلهم. وهنا عندنا بعدهم جاي يشتغلون بالبوابات، اليوم جاي يسجون ذن الوردات ما شنو النقشات اللي بيها جاي يكملون بيها منا. وهاي صفحة ثانية بعدهم ما مبلشين بيها. دوام بدا ينتهي، طلاب الموظفين الأجانب طلعوا ينتهي دوامهم بعد حوالي 3:30 يجوز كلش يصحون. بلكي أتمنى اليوم إن شاء الله يكون سلام عيوننا لحسن من الدوام هناك. سلام، تحياتي لكم واحد واحد، مع السلامة.